To your breath fall. It's been too long now. I think that I want to second guess you. I second guess me. I second guess them. Don't second guess me. السلام، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير. الصراحة هذا اول فيديو غادي نديرو بالدارجة بعد واحد المدة طويله، داكشي علاش انا متوترة واحد شويه. So اول حاجة غادي نعرفكم على راسي. انا سميتي ابتسام، عندي العام الثاني هنايا في لاشين. انا طالبه في لاشين، كنقرا business administration، ادارة الاعمال. واليوم هو اليوم الحد، عندي شلا ما يدار. اول حاجة خاصني ندير everything shower، خاصني نراجع شوية ديال الدروس ديالي. وهاد الحد والاثنين تيكونوا عندي شوية عامرين حيت كيكون فيهم شلا ما يدار. So قلت علاش ما ندير هاد الفيديو بالدارجة باش نقرب من المغاربة بزاف. ديروا لي دابا subscribe وديروا لي like قبل ما تنساو، واجي ندوزو هاد اليومين مجموعين. حتى كاع داكشي اللي غادي نحتاج في هاد ال sac à dos هذا، كاع داكشي ديال الحمام، حيت نتوما عارفين دابا انا ساكنة في ال dorm، so الحمام ديال بزاف ديال الناس، so كنحط كاع داكشي، الصابون البلدي، ال soupe، اي حاجة غادي نحتاجها. وشنو اخر؟ نشربوا بعدا شوية الماء. يلا نمشي ندوشو. ندوش، ولكن لقيت بنت اخرى كدوش، داكشي علاش غادي نبقى نتسناها تقريبا شي 20 دقيقة ولا 15 اللي غادي ندوش. من بعد غادي نرجع، خصني نخمل البيت، نصايب الحوايج ديالي، و غنهضر معاكم شوية باش نتصروا على بعضياتنا. نوريكم هاد الوريدات ديالي اللي دبلو مساكن. دابا ساليت الدوش، ماشي هيتكم في واحد التدويشه كتحمق. غادي نحط العطر. عرفتو في mood ديال الجوع ومشهيه ديك واحد الاكلة كانت تصايبها لينا ماما ملي كنت انا في المغرب، توحشتها بزاف، ديال انه بغيت ندير البطاطا مسلوقة والبيض المسلوق، نديرهم في شي بطبوطه، ندير بطبوط. حق الله توحشت المغرب. دابا غادي نرطب وجهي. تحتو ها هو فيه. ها هما صايبتهم. صباح الخير، كنتمنى انكم تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم هو اليوم الاثنين. So فقت مع الصباح، صايبت لي هاد القهوة هادي بنينه، وبقيت جالسة كنتفرج في الفيديو. من بعد كنت صايبت بلاصة الميك اب ديالي صافي. ودابا غادي نصايب معكم الميك اب قبل ما نمشي لل classe، و نوريكم ال outfit اللي غادي نلبس. كنتمنى هذا النهار يدوز زوين. الروين ديالي باقا باغا تنعس واحد شوية، داكشي اللي سديت الشراجم، مشيت دوشت ورجعت باش ندير معكم ميك اب. لبست هاد التيشيرت هذا، دابا غادي ندير معكم الميك اب. اول حاجة كنبدا بها وهي انني كنرطب وجهي. دابا غادي نتسنى شوية انه ياخذ ال produit اللي درت لوجهي، وغادي ندير الاكسسوارات. نوريكم فين هما الاكسسوارات ديالي، كيحمقني. كندير مع حتى هذا، كنضرب شوية حيت راه ناعسه، ولكن بعد غادي نزيد لكم في الصوت باش تسمعوني مزيان. دابا غادي ندير crème solaire لوجهي. Second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer. بعد ما درت crème solaire غادي نصايب العجبان ونرجع لكم، كاش كياخدو ليا وقت طويل. صافي هما صايبتهم، ودابا غادي ندير العجبان ديال هذا. كنت بزاف كندير هذا، دابا غندير نجرب هذا. That time when life was like a dream. You know what I know. You know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah. Company, within our company, within our company, within our company, دابا غادي نعدل الماسكارا. Within our company. So come closer to me, a little closer. How long can you hold to your breath? غنجرب هذا، of course ال rose. انا فمي déjà دايره له واحد اللون، نوري لكم. هاد خونا المغربي دائما كنديرو بعد تدواش باش ما الصفرا. دابا غادي نزيد له هذا. دابا ملي كنشدو بحال هيدا ما غاديش يبان لكم الميك اب مزيان. من بعد ما غادي نخرج لبرا وغادي يبان الضو، غادي يبان لكم مزيان. يعني دابا واخا نحط هذا ما غاديش يبان مزيان. شفتوا شنو قلت لكم؟ داكشي مش كيعجبني نزيد له هذا. شفتوا هاد الشعر؟ دابا غادي نوريكم السروال اللي غادي نلبس ولا الجاكيت. صافي اليوم عندي واحد الحصة 5 السوايع الله يخليكم، ومن بعد عندي حصة ديال ال Chinese حتى هي تقريبا شي ساعتين ولا 3 السوايع. غادي ندوركم شوية في l'université الا غادي نرجع للدار. غادي نلبس هاد السروال هذا. رومي ديالي له فاقت غير دابا. صافي درت البارفيوم ديالي و ال sac à dos اللي درت فيه الكتوبه وداكشي اللي غادي نحتاج. صافي دابا غادي نخرج. Hi، هاني رجعت لكم. سالت الحصة الاولى، رجعت للدار، كليت الحمد لله، ولكن دابا تقريبا بعد واحد الساعة عندي واحد الحصة ثانية ديال ال Chinese. من بعد غادي نمشي للبنك، وعاوتاني خاصني نرجع وندير شي glow up لوجهي، حيت ملي كنت كنصايب الميك اب حسيت بان وجهي شوية بداو كينوضوا لي هذوك الحبيبات الصغار، so خاصني نعتني به. صافي، صراحة ولاو كيعجبوني بزاف ان النهارات اللي تيكونوا عامرين، نهار تكون فيهم بزاف ديال الحوايج، مثلا انني نقرا فيهم، انا ندير فيهم شي حاجة جديده، ماشي بحال قبل. قبل كانت تعجبني غير نجلس الراحة وشي حوايج اللي قلالين. دابا لا، دابا وليت كنبغي اي ساعة خاوية ندير فيها شي حاجه. واكثر الحوايج اللي كيحمقوني هما ال glow up، هو نتهلا فراسي.